صباح الخير. النهاردة إن شاء الله هنقضي يوم مع بعضينا من الصبح لحد بالليل. إن شاء الله يكون اليوم خفيف على قلوبكم وتحاولوا تستفيدوا منه. ويا ريت لو حسيتوا فعلا إن روتين يستحق اللايك ما تنسوش تدعموني باللايك. شكرا ليكم جدا. أنا قمت من النوم الحمد لله وفطرت أنا وأولادي وطلعت السمك اللي أنا هعمله على الغدا النهاردة. ده سمك اللي هو السمك البلطي، بس عاملينه زي جزل كده ومتبلاه ومظبطاه يا دوبك على القلي بس. قبل بقى ما ابتدي اليوم بتاعي احب اقول الدعاء اليومي: اللهم اني استعين بك وبقدرتك وعظمتك يا ارحم الراحمين، فاني اتوكل عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. طبعا ده البوتاجاز بقى بتاعي عايزه انضفه النهارده واشيل بقى كل الحاجات اللي عليه ديت واغيرها واصبينه تصبينه حلوه، بس بعد ما اخلص الاكل بتاعي وبعد ما اخلص يومي عشان خاطر يفضل بقى نضيف معايا لحد تاني يوم. طبعا لسه انا ما نضفتش الشقه ولا جيت عند اي حاجه خالص، ودي المواعين اللي باقيه من الفطار. هبتدي بس اي كده حاجه مش نضيفه احطها في الكيس علشان نطلع الزباله بره. وده العيش اللي كان باقي هنحطه برضو في الكرتونه بتاعته. اي عيش عندي بيتفضل انا بشيله في الكرتونه زي ما انتوا شايفين. هنروح بقى نشوف الشقه اللي ناقصها وعشان نعمله مهم جدا نفتح الشبابيك، نخرج الطاقة السلبية من المكان ونجدد الطاقة الإيجابية الجميلة. طبعا الأوضة مبهدلة خالص، ده بواقي الفطار اهو لسه ما شلناهوش. محمد لسه ما كملش فطاره. طبعا ولادي قاعدين واخدين اجازة خلاص بقى عشان الامتحانات، كل سنة وانتم طيبين. كل حاجة مبهدلة. هنروق الأوض وهنروق الصالة وهننضف المطبخ وهنعمل الأكل، وفي آخر يوم إن شاء الله هنعمل لهم حاجة حلوة كمان ياكلوها عشان نشجعهم بقى في يومين الامتحانات. مش هنخلي حاجة إلا ما نعملها. مهم جدا زي ما قلت لكم تفتحوا الشبابيك وتفتحي سورة البقرة كده وانتي لسه قايمة من النوم عشان ربنا يبارك إن شاء الله، وتبص تلاقي كده أنفاس الشقة جميلة وحلوة وتحس براحة نفسية وانتي قاعدة في المكان. هدخل بقى على المطبخ دلوقتي أشيل الدواسة اللي على الأرض، هطلعها بقى تتشمس بره، اللي هي الحافظة بتاعت الأرضية اللي انتوا شايفينها. هنشيلها ونطلعها بره، نحطها في البلكونة تتشمس لحد ما نخلص خالص، وبعدين نرجع بقى نفرشها تاني على نضيف. طبعا تحتيها برضو مبهدل مش نضيف قوي ولا حاجة، مفيش مشكلة، كل ده هينضف، كله هيتمسح. خليكم معايا لحد آخر اليوم إن شاء الله يعجبكم، ونفضل مع بعضينا طول اليوم. طاقة إيجابية إن شاء الله معايا النهاردة. طلعنا بقى المخدات زي ما شفتوا كده بره، وهنمسك بقى الترابيزة دي ننضفها كويس، والحافظة بتاعة الأرض هنشفطها بالمكنسة. هننضف الترابيزة اللي فطروا عليها عشان يبتدوا بقى يذاكروا على نضيف. طبعا الخلطة بتاعتي اللي ما بقدرش استغنى عنها خالص في اي تنظيفات جوه الشقة او المطبخ. ان شاء الله ابقى اعملها لكم في حلقة لوحديها واوريكم انا بعملها ازاي، لان طلبت مني كتير جدا في التعليقات. بلمسة واحدة كده تبص تلاقي الترابيزة لمعت خالص وبقى شكلها جميل اهو زي ما انتوا شايفين. مش هنخلي حاجة ان شاء الله لما نعملها وننضفها. طبعا الكوبس بتاع النور انا يوميا بنضفه بنفس الخلطة دي، يعني وانا بعمل كده اي حاجة بسيطة لمعة بسيطة جدا منه. طبعا طول النهار اولادي عمالين يفتحوا في الكوبس ده ويقفلوا فيه، فدايما تلاقي حواليه كده مش نظيف. بالخلطة دي كده على طول بتخلي شكله جميل جدا وبيلمع، يعني حاجة كده ما بتاخدش منك وقت خالص. وصدقيني طول ما انتي ايدك في شقتك، طول ما شقتك جميلة ومنظمة ونظيفة وحالتك النفسية مرتفعة جدا. زي ما انتوا شايفين الأوضة نطفت اهي، والمخدات انا مش هدخلها دلوقتي، مش هدخلها الا بعد العصر تكون الشمس بدأت تروح خالص. والحافظة شفطناها بالمكنسة، وركنت الترابيزة دلوقتي لحد ما ولادي يبتدوا يقعدوا يذاكروا.
هنطلع بقى على الصالة ننضفها هي كمان. طبعا أوضة النوم أنا بنضفها أول ما بقوم على طول، نظيفة ورايقة ومفيهاش حاجة خالص، وأنا قافلة الباب بتاعها. زي ما انتوا شايفين هننضف برضو الركنة وننفضها كده نديها تنظيفة، والحافظة بتاعت الأرض برضو هشفطها بالمكنسة. كل حاجة هنعملها إن شاء الله وإحنا مبسوطين فرحانين وحاسين إن إحنا بجد بننضف في شقتنا، يعني بنعمل حاجة لينا إحنا لازم نعملها وإحنا مبسوطين مش وإحنا متقدرين. غيرت بقى شكل الركنة، حطيت اللي هو الشكل الألوان دوت، اللي هو الأورنج والأخضر والأزرق. أنا بحب الشكل اللي كله ألوان ده، بيديني راحة نفسية جميلة جدا. يلا بقى ندخل على المطبخ ونشوف ورانا إيه، ونعمل بقى الأكل ونظبط بقية اليوم بتاعنا. أول حاجة هعمل كوباية نسكافيه أشربها. أنا ما شربتش نسكافيه بعد الفطار. هقيد على المية وبعدين هبتدي بقى أنزل السمك بتاعي علشان أقليه. لما بتبقي مفرزة الحاجة أو حطاها متبلاها برضو ما بتاخدش منك وقت خالص. حافظي طول ما انتي واقفة في المطبخ، استخدمت الكبة اغسليها على طول، استخدمت الخلاط اغسليها على طول. الحاجات اللي هي زي كده ما تسيبيهاش ولا تركنيها. حمودي واقف عمال يلعب جنبي اهو، هو الوحيد طبعا اللي خلص امتحان خلاص، فمتفرغ بقى معايا عمال يتفرج عليا في المطبخ ويشوفني وانا بعمل الاكل اهو. زي ما انتوا شايفين هشرب بقى كوبايه النسكافيه بتاعتي كده على طول وانا بحمر السمك. خلاص انا حمرت الكميه كلها. دي الروز بتاعته الكبيره، احنا مش بنرميها ولا حاجه، بنعمل لها تخديعه وبننزلها في التخديعه زي صياديه كده، اللي هو السمك الصياديه بيبقى جميل جدا وطعم. يعني اكله بسيطه جدا وفي نفس الوقت ما بتاخدش منك مجهود ولا حاجه، بس اهم حاجه تكوني متبله السمك قبلها ومنضفاه يدوبك بس على انك تقليه. خلصت بقى الاكل بتاعي وركنته كده على جنب زي ما انتوا شايفين، وهمسك البوتاجاز اليفه بقى تليفه حلوه كده وانضفه. شلت كل العيون بتاعتي اللي انا هغلفها، وهبتدي بقى انضف البوتاجاز بتاعي السطح بتاعه كده من فوق. حطيت شويه من الفري وشويه من منتج اللهلوبه، وهبتدي بقى اصب البوتاجاز بتاعي كويس جدا. زي ما قلت لكم انا ما شلتش العين اللي في النص عشان انا ما بستخدمهاش، هي عايزه تتغير كلها. هدعك بقى البوتاجاز، شوفوا عشان انا ايدي دايما فيه على طول، الدهون مش ماسكه فيه ولا حاجه، تطلع بسهوله جدا ما بتكملش. انا بعمل التنظيف دوت كل اسبوع للبوتاجاز. انا بوتاجازي بقاله 10 سنين معايا، 10 سنين انا مغيرتش البوتاجاز بتاعي زي ما هو، الحمد لله نضيف جدا. اقل لمسه فيه بتنضفه وبترجعه جديد من تاني. زي ما بقولك كده اي حاجه في المطبخ استخدمتيها على طول اغسليها حطيها مكانها، زي الكبه زي الخلاط زي العجان، اي ادوات في المطبخ ما تركنيهاش. ايدك في الاكل وايدك في اي حاجه تتوسخ على طول على الحوض. شايفين بقى بوتاجازي لمع ونضف وبقى شكله جميل ازاي. خلاص كده انا نضفت البوتاجاز مبقاش فيه حاجه خالص. خلاص كده دي بقى العيون انا غلفتها اهي. انا بعمل الموضوع ده تقريبا كل 25 يوم او كل شهر بالتمام، اللي هو موضوع التغليف ده. يبقى خلاص بقى الورق بدأ يتحروق كده من بره ويتلسع من النار، باجي شايلاه ومغيراه على طول. والحوامل بتاعه البوتاجاز انا هغسلها وانضفها واحطها نضيفه. هبتدي بقى دلوقتي اشيل الفوط دي كلها هتتغسل، والمفارش كلها اللي على الرخامه هتتغسل، وهبتدي بقى انضف الرخامه بتاعتي واخلي شكلها جميل ونضيف هي كمان.
هحط بقى شوية من الفيري الأول عشان أنضف المواعين، وبعدين نروح على الرخامة على طول. تعرفي ايه أكتر حاجة أو ايه أكتر سبب ممكن يخليكي عايشة سعيدة؟ إنك تكوني راضية عن نفسك. نامي وانتي مش شايلة من حد. اوعي تنتظري كلمة شكر من أي مخلوق في الدنيا مهما قدمتي. أكتر حاجة ممكن تأذي نفسيتك هو العشم. حقيقي العشم أكتر حاجة ممكن تكسر نفسك. بص دايما للجانب الإيجابي اللي في حياتك. حاولي تبقي سعيدة، انتي اللي تسعدي نفسك. اوعي تستني حد هيسعدك، محدش بيسعد حد. اللي عايز يسعد ده كان سعد نفسه. انتي اللي في ايدك تعيشي سعيدة، وانتي اللي في ايدك دايما تشوفي السلبيات اللي في حياتك، ودايما تبقي كئيبة، ودايما تقولي انا ما عنديش حاجة اضحك لها. لا، عندك وعندك كتير جدا، بس انتي دايما مش شايفة غير الجانب السلبي اللي في حياتك. شايفين المفارش انا نقعتها اهو بشوية خل، وهبتدي بقى اروح للرخامة انضفها. بصوا حبايبي، تنظيف الرخامة ده بيبقى بصفة يومية عندي، زي تعقيم ليها، ما بياخدش مني وقت خالص، اقل من الدقيقة. برش بس بالبخاخ والمنظف اللي احنا عاملينه، وبالفوطة على طول كده وبلمع. يعني مش هقول لكم بقى بمسك سبونشة ولا بغرق الدنيا ولا بشيل كل الحاجات اللي انتوا شايفينها دي، لا خالص. هو زي ما انتوا شايفين بس كده بلمع وبزق الحاجة كده وبجيب من وراها على طول. اي حاجة كده بجي جراها وجايبة الحاجة اللي وراها، ما بياخدش مني دقيقة واقل من دقيقة كمان. ده تنظيف كده يومي للرخامة، لازم تعمليه وتعقمي الرخامة بتاعتك، لان اكتر مكان بتستخدميه وبتحطي عليه الاكل. نضف اهو، شكله بقى جميل جدا ولمع خالص. والارضية بقى كمان هنكنسها، وبعدين هنبدأ بقى نرش مية ونمسح ونفرش الحافظة بتاعتنا على نضيف اهو زي ما انتوا شايفين. ادي شكل المطبخ، والاكل خلاص الحمد لله اتعمل، والبوتاجاز شكله بقى عامل ازاي، جميل ازاي. مخليناش حاجة الا ما عملناها الحمد لله. شقتنا نضيفة، مطبخنا نضيف. ودي الفوط بقى هروح انشرها في البلكونة علشان تتشمس كده، ولو في اي ميكروبات او اي حاجة تطلع منها. بصوا شكل المطبخ عامل ازاي، حاجة تفتح النفس. انا كده راضية عن شقتي وراضية عن مطبخي. خلاص بقى الحمد لله اتغدينا، ودلوقتي احنا في اخر اليوم. معايا جنات ومحمد، وبنعمل بقى ايه، كان نفسهم ياكلوا جلاطي واحنا في عز التلج. طبعا عملنا جلاطي وعملنا كيك، وهناكل بقى مع بعضينا عشان نستعد بقى خلاص كده للنوم. يعني حبيت افرحهم كده وهما بيذاكروا، واعمل لهم الحاجه اللي هما نفسهم فيها. حمودي واقف عمال يعدل في الاطباق ويظبط فيها زي ما انتوا شايفين اهو، عمال يلخفن الاطباق خالص. انا ما بزعلوش وبخليه اللي هو عايزه يعمله. هو كان نفسه ياكل جلاطي مع ان احنا في عز التلج، بس انا مرضتش ازعله. يعني حطيت كده بولات صغيره، حاجه بسيطه مش كتير ولا حاجه. انا كده اليوم بتاعي خلاص يا حبايب قلبي انتهى. ده كان اليوم بتاعي وده كان الروتين بتاعي. اتمنى لو عجبكم ما تنسوش اللايك. شكرا ليكم ولمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحبكم في الله.